السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اصدقاء، كما عودناكم دائما بالجديد. اليوم بعد ما ميكا غابت عليكم، اليوم اصدقاء عاودت ردت لكم ميكا. خرجت بزاف قوة الله يبارك خوتنا. دوك ان شاء الله تطلبوا عليها لمحه ونشرحوها لكم وعطونا رايكم. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه، اليوم ان شاء الله نشرحوها لكم اللي خرجت ب la couleur شابه بزاف في clair la finition في محل اصدقاء. هذه حاجة معروفين بها على كل حال. خرجت design شباب بزاف خوتنا. هذا ال design راكم تشوفوه فيه على المباشر، تشوفوه هنايا في la garde-robe وتشوفوه في les lits، يخرج متلاصق مع la chambre ميكا. خوتنا نبداوكم ب la garde-robe. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 40، العلو تاعها فيها 2 متر 20، جاية مخدومة في gazelle مرفوده على الارض للتسياق، حاجة من نوع رفيع خوتنا. هذا في gazelle راهو مديور في la garde-robe وفي table de nuit وفي les lits وفي la coiffeuse، خدمة واحدة الله يبارك. بسم الله نبداوكم ب la garde-robe. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères دائما نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. ترفد خيرك يلا. بعد ما شفتوا الباب الاولى نروحوا la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها درنا هنا فيها طاجيره، هنا تجي فيها tringle côté toujours يخدم 60 على جال ال costume les tailleurs هنا باش ما يتكرفش، كيما تحط ال manteau ولا تحط ال costume تاعك يبقى على حاله. هنا درنا لها الزيت تاعها مخدوم بال design، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. هاوليكم ال motif هذا اللي تشوف فيه في الزجاج ولا تشوفوه في à panneaux، خدمة واحدة. بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها نروحوا للباب ال troisième. الباب ال troisième كذا ومثليه فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères دائما نقولوا 5 طبقات. في ازا الثقة تلفت خيرك يلا خاوتنا. La finition حنا ماشي غير من برا، كيما كتشوف من برا تشوف من الداخل، خدمة الله يبارك. خوتنا بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها نروحوا les lits تاعها. Les lits تاعها اللي خرج simple et bon، مخدوم l'encadrement تاعو كاع bois hêtre. ال design هذا تشوفوا فيه على المباشر كيما تشوفوا في la garde-robe تشوفوا في les lits خوتنا. البوك تاعها روحوا ثاني لل petit dossier تاعها. Petit dossier تاعها يخرج simple et bon. هاوليكم encadrement كاع bois hêtre كيما وريت لكم في la garde-robe، مخدوم ب gazelle مرفود على الارض للتسياق. على حسب الطلبيه تاع المشاهدين تاعنا والزبائن حنا وفرنا لهم ميكا ب gazelle. خوتنا نشرح لكم ال banc تاعها. ال banc تاعها اللي درنا 1 متر 60 على 1 متر 90، وكي نحسبوا من table de nuit لل table de nuit يخرج لك ب 2 متر 70. ال table de nuit تاعها كذا ومثليه ثاني مخدومة ب gazelle ثاني الله يبارك. فيها deux tiroirs toujours رايه تركيه، حاجة من نوع الرفيع. L'encadrement هكذايا كاع bois hêtre يخرجوا ب 45 كيما تشوف les lits ولا هنا تشوف في la table de nuit ولا la garde-robe، خدمة واحدة. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في noir finition، هذه الحاجة معروفين فيها في اثاث خاوتنا. بعد ما شفتوا la table de nuit تاعها نروحوا la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها style commanda ثاني مخدومة ب gazelle مرفوده على الارض، فيها 3 tiroirs، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. Toujours هنا هنايا تركيه finition، وشتو من برا تشوف من الداخل. L'encadrement تاعها ثاني مخدومين كاع bois hêtre، toujours يخدم بال 45، فيها قاعة زجاجيه في ال noir، الكا تاع المراية كذا ومثليه ثاني كاع bois hêtre يخرج بال 45 ثاني، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. هذه ميكا اللي معروفة في محل اثاث ثقة، والسعر تاعها يبقى هو ب 18 و800 بالنقل والتركيب على 58 ولاية خوتنا. خوتنا والناس اللي تجينا بعاد وما ينجموش يجوا لعندنا اتصلوا بنا على الارقام تاعنا، اي حاجة تعجبك من محل اثاث ثقة اتصل بنا حنا نجيبوها لك وخلص. في دارك. خاوتي خواتاتي، نزيد proposer لكم toujours le parc. Le parc هذا اللي معروف في محل اثاث ثقه، اللي au lieu تاع 6 مليون، في محل اثاث ثقة تدير 3 مليون 500 برك. فيه matelas D 30، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع ريش. هذا jeu complet تدير 3 مليون 500 في محل اثاث ثقه. خوتنا، وهذه ميكا ان شاء الله دائما نقول لكم بلي تنال الاعجاب، والحمد لله يا ربي صارت عليها طلبيات. اثاث ثقة خدمت المشاهدين تاعها والزبائن، ووفرناها لكم في ال trois portes ووفرناها لكم في ال quatre portes. خاوتي خواتاتي، واش نقول لكم؟ كيما عودتكم دائما نقول لكم ان شاء الله نكونوا دائما خفيف عليكم، ونقول لكم من هذا المنبر بعد الكلام سلام.